What? Salut les filles, j'espère que vous allez bien, j'espère que tout se passe très bien chez vous. Donc اليوم جيت لكم بune nouvelle vidéo غادي نوريكم كيفاش ديروا لهاد لو ميك اب لوك. Donc c'est un make-up look qui est un peu osé, كيف كتشوفوا les yeux c'est un peu chargé. داكشي علاش درت les lèvres nude, mais genre j'ai vu que بزاف ديال البنات ils aiment هاد le style de make-up. Donc l'eyeliner, un cut crease, des couleurs et tout. Donc j'ai essayé de faire un truc que j'aime moi, يعني اللي كيعجبني نكري à chaque fois كنكون هكا خارجه يعني pour un truc extra ou un truc comme ça. Donc si vous voulez voir comment j'ai créé ce look là, بقاو معايا حتى الاخر ديال الفيديو. They say I'm out of my mind, standing on the outside, but it's cooler, it's fresher, I like it here. هاد البيبي سكين سي فيس برايمر ولكن il efface les pores. Donc je vous le recommande بالنسبه للبنات اللي عندهم لي بور لارج ولا بزاف ديال لي بور اللي كيكونوا باينين. جو فو ريكوموند هذا فريمون زوين بزاف. انا قرب يسالي ليا بونس كاع ساده. دونك يبان لكم هنا غادي ناخذ غير لا بيتيت كونتيتي اللي غادي نستعمل في لا زون تي ديالي اللي فيها بزاف ديال لي بور. من الاحسن انكم ديما تاكسفوليو لابو ديالكم وديروا دي ماسك. انا قبل ما ندير هادشي هذا جي اكسفولي ما بو، استعملت واحد لو ماسك اللي يلا خديته من افون نوريه لكم. هو هذا سميتو بليميش كليرين جيلي ماسك. دونك استعملت هاد لو ماسك هذا ديال افون، الي كيجي داير بحال هكا، هو فيولي، يدير بحال جيلي، داير بحال لو فلون ولا شي حاجه. المهم ريحته با مال، مي سكو جيم في هذا سي كو فريمون il pénètre في لي بور. عرفتي كتحسوا بوجهكم كيتجبد وكتحسوا بلي كينقي لكم لي بروفوندور ديال لابو ديالكم. داكشي علاش كيعجبني هذا. يعني الا بغيتو لابو ديالكم تبقى زوينه وكتبان سان، جو فو ريكوموند انكم تستعملوا دي ماسك دي زيكسفوليون قبل ما ديروا الميك اب ديالكم. دونك دابا غادي ندوز ان اوتر، المهم سي با ان بريمور مي سي بلوتو واحد لا باز اللي غادي تعطي ان بو دي illumination لو فيساج ديالي. دونك غادي نستعمل هذا ايسونس فريش اند فيت اويك برايمر. وهذا جو ليم بيان باسكو كيعطي ان بو دو غلو، كيعطي شويه ديال لي باييت في الوجه، اي جيم بيان باغيتر ان بو فايقه ولا ان تروك كوم سا. دونك ناخذ غير واحد شويه. نستعمل لي فون دو تان. دونك لي فون دو تان نستعمل جوج. غادي ندير هذا ديال ميلاني في 07 ساند، اي غادي نخلط معاه شويه ديال ميبلين دريم ساتان فلويد في لا ريفيرونس ميل 45 ميل. غادي نستعمل هذا ديال بيس all day wear في لا ريفيرونس natural beige, c'est ça 03. donc je vais en utiliser un peu. Pour l'illumination غادي نستعمل هذا ديال افون سميتو under eye brightening illuminator. دونك هو هذا في لا ريفيرونس warm radiance. غادي نستعمل لا بودر بور لو فيزاج اي لا بودر بور لي زانتيسيرن. دونك بور لا بودر ديال لو فيزاج غادي نستعمل هذه ديال بيس اوسي. دونك سميتها تاهي all day wear، سي لا ميم كو لونتيسيرن. هذه في لا ريفيرونس ميديوم بيج 02. دونك غادي نستعملها بان بانسو اللي داير كي بحال هكا. دونك جون برون ان بو اي جو في الميتر جوست في الجوايه اللي هنايا اللي ماشي دايره فيهم لونتيسيرن، شويه اللي كنت دايره فيهم لو فون دو تان.
ديال ايفروشي وتفكرت بلي كانت كتعجبني بزاف. هذه في لا ريفيرونس بيور لايت فوالا اي لي دو كولور روز بحال هكاك روز بارده. وات تحلت لي هاد اللعبه غادي نخلي هادشي هذا واحد شويه et après je vais le retirer. Ça ne va pas être du baking du tout mais aussi غادي ندير un petit truc باش انني نحدد وجهي genre الجهه ديال الكونتورين. c'est ça voilà. C'est vrai que راني ديجا دايره ان كريون بور الحجبان مي جو دو لو فيكسي دونك غادي نستعمل هذا ديال الاسونس اللي كنستعمل ديما. دونك لي زامي لا بايت اللي غادي نستعمل اليوم غادي تكون هي هذه ريلودد فيلفيت روز ديال ميك اب ريفولوشن. دونك انا السميه ديالها et donc غادي نستعمل des tons un peu neutres et un peu osés يعني المهم les deux en même temps. غادي نستعمل ان بانسو كي بحال هكا فلافي اي اون كولور دو ترانزيسيون اللي غادي تكون هي هاد لو روز هذا. بري غادي نستعمل هاد لو مارون هذا المهم سي با مارون مي سي بحال ان بيج. غنستعمل هاد لا كولور حتى هي ان بانسو شويه مجموع. هذا راه تلاحظوا الفرق ما بين هذا وهذا. غنستعمل هذا لو بانسو هذا اي ناخذ quelle couleur je vais prendre. Alors en fait ce que j'utilise c'est cette couleur là parce que j'adore trop et غادي نديرها في الجنب ديال عيني كي بحال هكا اي ابري عاد غادي نخدمها. مي افيك دي موفمون فريمون خفافين بزاف يديكم تكون خفيفه اي دي موفمون سيركولير كتدخلوا لا كولور لداخل. دونك غادي ناخذ عاوتاني اون بون كونتيتي اي جو في فير لا ميم شوز. Voilà. Après, je prends le premier pinceau l'istamilt et je prends la couleur hadi. C'est ça, ouais, c'est ça. Donc je prends de la couleur et je vais estomper. Voilà, comme ceci. Et d'abord, I will cut the crease. Donc on a regardé le Beauty Addict Smito Lux Soft Definer, c'est ça. Et je vais prendre une bonne quantité. تلقى لي هذا مع هذا. دابا غادي نرسم هذاك القوس مع هاد لو بتي تروك اللي تلقى لي هنا سي سا. اي غادي نبقى غدا غير بشويه باش ندير واحد نص قوس اللي غادي يكون بارفي. يعني ما بغينا حنا حتى شي غلط وما بغيناش شي عجب. ماشي مشكل الا رجعتو شويه اللور حيت ابري غادي تستعملوا هاد لي كولور نيت غادي تعاودوا تستعملوهم. دونك دابا غادي نخلي هاد شويه هاد الجهه هادي تنشف ليا شويه اي غادي ندوز للعين الاخرى وابري نرجع لكم. ناخذ لي كولور اللي استعملت بلوتو المهم ماشي كلهم مي بون ناخذ هاد لا كولور مع هاد لا كولور هادي
pour une couleur ديال le creux des yeux غادي نستعمل هذه ديال l'essence. J'adore هذه ديال l'essence. Donc je vais prendre un peu d'anti-cerne بهاد l'éponge هذه. Je vais prendre un peu d'anti-cerne, je vais mettre ici. Un autre un peu d'anti-cerne, je vais mettre là. Après je vais prendre شويه من هذا et donc après pour réchauffer mon teint غادي نستعمل هاد studio water weight powder pressed powder. هذه سي اون بودر بريسي هكا. هذه ديال ماك ميديوم ديب. انا هذه كنستعملها كوم كونتورينغ باسكو سي اون كولور فونسي دونك اي جو ليم ترو فريمون زوينه. كنستعملها بهذا لو بانسو هذا ديال بيوتي اديكت سميتو لاكس تشير تشيك. ابري دونك غادي نستعمل الايلاينر. الا صدق زوين غادي نوريكم ليطاب. صدق تعذبت معاه بزاف، راه غادي تشوفوا غير الريزولطا فينال. كنعلمكم من دابا. الوغ بور لو ايلاينر غادي نستعمل هذا ديال لوريال سميتو تاتو سيناتور. اوكي وهذا تاتو سيناتور. الوغ دونك ها هي العين الاولى جات زوينه، جات فريمون زوينه. كنسحب كاع داكشي اللي قلت. اي بور لو بلاش غادي نستعمل هذا سميتو كوبر تون ديال ماك. فوالا كوبر تون ديال ماك. فريمون هذا البانسو هذا ديال مينيسو كيعجبني بزاف. دونك هذا ديال بي سميتو هايلايتين تريو. اي دونك غادي ندير واحد الفاديه اللي جوبونس شحال هادي ما درتها انني غادي ندوز. هاتي جادور هاد الهايلايتر هذا بزاف. اي البنات واحد النصيحه اللي غادي تبقاو ديروا هو ان الا كنتو غادي تستعملوا الهايلايتر جو فو ريكوموند ان بانسو داير كي بحال هكا. هذا خديتو من اسانس سميتو تشيك براش. هو نورمالمون ديال الحناك حيت جونغ كيمشي على لا فورم ديال حنكم. انا كنستعملو بالنسبه للهايلايتر كيجيني زوين. دونك النصيحه اللي غادي نعطيكم ملي تاخذوا الهايلايتر من لاباليت ما تمشيوش هكا، نو غادي تمشيو مع لا فورم ديال هاد العظيم. هذا راه كيبان لكم سي بلو جولي، سي بلو كيوت، سي بلو مينيون. اي ما كيجيش داكشي شا. جو بونس بلي فهمتوني. ابري دونك لو روج على ليفر اللي غادي نستعمل هذا ديال افون في لا غام ديالهم نيود في لا ريفيرونس لاش كوكو. غادي نكتبها لكم هنا. alors c'est une couleur qui est un peu nude, un peu marronné, un truc comme ça. donc غادي نستعمل هاد لا كولور هادي. j'aime bien la marier مع un gold مع un gloss gold. donc je vais utiliser واحد le gloss اللي صراحه ما عرفتش لا مارك ديالو سي لاكيل.
je connais pas. Ah, c'est Wet n Wild. C'est Wet n Wild et la référence Rose Gold. Vraiment, la couleur fina, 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 fina. Donc voilà, هذا هو le make-up. كتشوفوا j'adore le glow. I can't. This is so beautiful. Really, like it's really beautiful. المهم دابا غادي نمشي نقاد شعري وغادي نجي.